السلام عليكم مجموعين، نتمنى تكونوا راكم بخير وعلى خير. غادي نبداو نديروا اليوم ماكارون، وصفه اللي سهله ناجحه 100%. جربوها على حسابي. غادي ندوزوا المقادير. عندنا 150 غرام ديال بودره اللوز، عندنا 140 غرام ديال سكر بودره، عندنا 105 غرام ديال بيض البيض نعبروه، عندنا 125 غرام ديال سكر سنيده، عندنا قبصه ديال الملح والملون ديالنا اللي بغيتو تخدموا به. انا غادي ندير الغوز، اللي عندي بغى الملون اي ملون يستعملوا. ونبداو على بركه الله. دابا غادي ناخذوا البيض البيض نديروه في الماكينه ديالنا العجانه باش يتطرب مع السكر سنيده وقبصه الملح. لا داك الوقت اللي يكون البيض البيض تيطلع لينا خاصو يولي مورانك، ولكن مورانك طالعه مزيان. الوقت اللي تكون هي تطلع لا مورانك غادي نطحنوا حنايا بودره اللوز مع السكر كلاصي، نطحنوهم مزيان، ما نكثروش الطحين باش ما يخرج ليناش الزيت ديال اللوز، غير تولي بودره مطحونه مزيان. ناخذوا البيض ديالنا نديروه في الماشين باش نطربوه، نديروا قبصه ديال الملح، قبصه بصبعنا هكا، ونبداو تنطربوا وحنا تنزيدوا السكر سنيده ديالنا بشويه بشويه ونخليوه يتطرب. ها هو من بعد ما طرب لينا بيض البيض خصو يكون واقف مزيان، يكون هكا عاقد لينا مزيان. ها هو نخليو بودره اللوز والسكر كلاصي طحناهم عاوتاني وغادي نغربلوهم باش ما يبقاوش عندنا دوك الحبيبات، نغربلوهم. دابا غنزيدوا الملون ديالنا في بيض البيض اللي طلعنا على حساب اللون اللي بغينا حنايا، نزيدوا شويه بشويه حتى يبان لينا اللون اللي حنا بغينا. الخليط ديال بيض البيض من بعد ما لوناه ها هو، وديال اللوز وسكر كلاصي مطحونين ها هو. غادي نبداو نخلطوا، تنزيدوا هذا على 3 ديال الدفعات وحنا تنخلطوا وتنديروا المكروناج. غادي نوريكم كيفاش نديروا طريقه المكروناج. غنزيد الحفنه الاولى ونبدا نخلط من تحت لفوق. تندخل هذاك اللوز كامل، دابا نزيدو الثانيه. هذا راه غربلناه كما شفتوا باش ما يبقاوش عندنا دوك الحبيبات ما يعذبوناش في التخلاط. كنخلطو تندخلو اللوز كامل ديالنا. دابا نزيد الاخر اللي بقى، ونخلطو. هاو تخلطينا. دابا غنبداو نديرو مكروناج. غادي نخلطوه هكا، نخلطوه بالجويهات كاملهم هكا، نبقاو نمعسوه هكا بهاد السبالتون، نديرو ليها هكا ونجمعوه، ونعاوتاني هكا ونجمعوه عاوتاني، ونبقاو على هاد الطريقه تيتطلق لينا الخليط. شفتوه هانتوما دابا راه قاصح ما تينزلش بسرعه. غادي نبقاو نديرو ليه المكروناج حتى يولي ينزل لينا، نقدروا نرسموا به رقم 8. هانتوما غادي تشوفوا معايا. ها هو الخليط ديالنا بعد ما سالينا المكروناج ديالنا. ها هو شوفوا ملي تينزل، ها هو ندير رقم 8. شفتوا ها هو 8. نقدر نرسم 8 بالخليط بلا ما يتقطع. شتي صافي دابا الخليط واجد. غنديروه في البوشيط ديالنا باش نبوشيوه في الطاوه تاع الفران. نعمروا الخليط في البوشيط ديالنا. كناخذوا السيليكون ديالنا. انا عندي سيليكون مرسوم فيه ديجا المكرون القلعبه، ولكن معليش ما عندكمش غادي تاخذوا غير ورق ديال الفران وترسموا فيه دوائر صغار على حسب الحجم اللي بغيتو، وتبداو تفوشيو المكرون ديالكم. كنبداو هكا من الفوق. من بعد ما بوشيناهم كاملين غادي نخبطوا بالطاوه شويه باش يتقادوا لينا بحال هكا.
صافي شفتوا ما خبطنا الطاوه شويه فوق الطابله ولا فوق الارض، خبطوها شويه باش يتسرحوا لكم. ما بان لكم كاين شويه ديال الهواء داخل ليها، غادي تاخذوا كوردون وتحاولوا تحلوا هذوك التقيبات اللي داخل باش ما يبقاش داك الهواء لداخل وما يتبوقوش لينا في الفران. هما من بعد ما كاع حيت لهم هذاك الهواء اللي داخل، هما دابا يعاودوا يوليو ملسين من الفوق، يوليو كاملهم ملسين من الفوق. غادي نخليوهم يرتاحوا. انا على حسب تجربتي المره الاخرى اللي درتهم، باش ما خليتوهم ينشفوا مزيان، يعني منين دوزو هكا بصبعكم ما يلصق لكم والو، خليوهم ينشفوا مزيان على خاطرهم، عاد ندخلوهم الفران يطيبوا. ها هما المكرون بعد ما نشفوا، هانتوما شفتوا ندوز من الفوق والو تيطلع ناشف، ناشفين مزيان من الفوق. سخنت الفران على 135 درجه بالمروحه، غادي ندخلوهم 14 دقيقه. الا عندكم فران ديال الغاز غادي تنقصوا عليهم وطلعوهم تبعدوهم على العافيه وتخليوهم واحد 20 حتى 25 دقيقه. المكرون ديالنا من بعد ما تنخرجوه من الفران تنحيدوه من الطاوه ونحطوه في شي بلاصه بارده باش يبرد، نخليوه تيبرد مزيان. عاد راه كنحيدوه من السيليكون، راه كيتحيد بسهوله ملي تيكون بارد. ها نتوما كما تشوفوا، ها هو المكرون ديالنا كيفاش جا. شفتوا الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نوري لكم عمارات مختلفه باش تعمروه وبصحه وراحه.